علينا بالليل، يعني هيك وقت هلا حاكيك بيها، هيك وقت طبوا علينا الامين. يابا التموا، يابا شكو العائلة مالتكم؟ قلنا لهم وين العائله؟ موجوده. زين يابا شنو؟ قال تعال صعدوا بالسياره. ودونا وين؟ ودونا الشيخ سعد، المركز مال الشيخ سعد، الشيخ سعد اللي موجود. ودونا هناك، ظلينا بحوالي 10 ايام، اقل 10 ايام ظلينا بيها. زين، بعدين قالوا يابا العوائل طلعوهم. العوائل رجعوا العوائل، عمامنا كانوا ويانا وجماعه ويانا. احنا بعد بينا قسم، وين ودونا؟ ودونا للعماره. العوائل طلعوهم، هاي احكي لك يا مال ال70. طلعونا، رحنا للعماره، كنا بيها شهرين و10 ايام. من ورا شهرين و10 ايام طلعنا بكفاله، طلعونا بكفاله. جينا البيت، ماكو يوم بالبيت. احنا الدور لفونا احنا والعوائل. ودونا وين؟ على الحلفايه. زين، ودونا على الدبيسات من هناك وسفرونا الايران. احكي لك يا ال70، ظلينا 4 سنوات ونص من المخيم الايراني.